في هذا الفيديو سوف نقوم بتقييم قنوات اليوتيوبرز اللي طلبوا مني هالشي، ولكن لا تنسى الاشتراك واللايك. وهيا نبدأ الفيديو مع أول يوتيوبر معنا اسمه باتمان، وعنده فيديو واحد بس. خلينا نشوفوا هذا الفيديو، بعدها نقوم بتقييم قناته. حيوانات غريبة تعيش في أعماق المحيطات، نادراً ما تظهر للبشر. قبل أن نبدأ، لا تنسى الصلاة على رسول الله. أولاً، نينجن الياباني، وهو كائن يشبه الإنسان لكن بحجم الحوت. لطالما اعتقد البعض أن هذا المخلوق مجرد أسطورة، لكن ظهرت صور ولقطات عبر الأقمار الصناعية تظهر كائناً يتطابق وصفه مع ما ذكرته الأساطير اليابانية. يعيش هذا المخلوق في أعماق المحيطات ولا يصعد إلى السطح إلا نادراً. حتى الآن لم يتمكن البشر من اكتشافه بشكل كامل. فما رأيك في الأمر؟ هل تعتقد أن هذا الكائن حقيقي؟ وهل هناك مخلوقات أخرى لم تكتشف بعد؟ حيوانات غريبة تعيش في أعماق المحيط. وقت التقييم. القلب أحمر لأنه عنده أقل من 1000 مشترك. والتقييم راح أقيمه 9/10. إذا كان الفيديو من إنشائه مو مسروق، بس إذا كان مسروق راح أقيمه 3/10. تعليق: قناة جيدة جدا جدا وتستحق أكثر من 9 مشتركين. بس إذا كانت قناة تعتمد على سرقة فيديوهات، راح يكون تعليقي هو أنشر محتواك الخاص. بس كل هذا إذا كان الفيديو ساقه مو من إنشائه. بس مو هذا وحده، أي شخص يسرق الفيديوهات راح يكون تقييمه هو 3/10. ثاني يوتيوبر معنا اسمه حسام، وهو محتواه على ماينكرافت. في فيديو اسمه ما هو سر معاذ، خلينا نشوفه. السلام عليكم شباب، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، واليوم الفيديو يا شباب تحريات. والتحري هذا عن معاذ. طبعا أغلبيتكم بتعرفوا. أول مرة نحن شفنا إنه لما رحنا عند أبو بلوكي، شفنا إنه تعليق وتعليقين، يعني منيح، بيجيب لايكات. وحتى التعليق الثالث مو بس عند أبو بلوكي، رحنا على أديب، شفنا معاذ عنده 59 تعليق، وعنده ما شاء الله يعني تعليقات بتجيب، بس هذا مو جايب يعني لايكين. حسنا، هذا يكفيني، هذا فقط يكفيني. سأختار فيديو آخر. يلا خلينا نروح على البيت، والله ما ادري كم يوم صار لي ما رحت على البيت. خلينا نرجع، صار زمان ما رجعت. تعالي ملاقو يا زلمة، خليني صفر ميتور واروح على البيت. يلا تعال زهير. يلا ماشي، جاي. يلا خلينا نروح لعند ابوي وخلينا نحكي معه شيء. يلا رن جرس، رن طرينق طرينق. ايه مين على الباب؟ انا ابنك. انت ابني؟ معلش، يلا ادخل. ايه يلا. صار معكم شيء عن؟ أعتقد أنني شبعت، والآن حان وقت التقييم. القلب أحمر لأنه عنده أقل من 1000 مشترك. والآن وقت التقييم، سأقيمه 8/10 إذا ما كان سارق طبعا. والتعليق: مع ثالث يوتيوبر معنا اسمه خفافيش.
دقيقة، في فيديو من معاذ، خليني أشوفه. مين هو معاذ وشو فكرة الفيديو؟ معاذ هذا يوتيوبر أو بمعنى آخر معلق، انتشر آخر فترة بتعليقاته أو إنه بضل يعلق عند الناس، وجاب أكثر من 5000 مشترك بدون ما ينزل أي فيديو، وفكرة الفيديو إني راح أضل أعلق عند الناس وأشوف كيف كنت قبل وكيف صرت بعد، وهل التعليق عند الناس ممكن يجيب نتيجة ولا لا. بس قبل لازم نختار يوتيوبر نصير نعلق عندهم، مش نعلق بشكل عشوائي. طبعا راح نختار اليوتيوبر من حسب يعني ناس مشاهير قبل ما ننزل لناس مش مشاهير. اليوتيوبر هم أوشا صلاح وأديب ويحياوي ويوسف، وهذول هم اليوتيوبر اللي راح نحاول نضلنا نعلق عندهم ونشوف النتيجة. هاي هي قناتي قبل التجربة وهاي هي قناتي بعد التجربة. وهون أنا رحت عند أول يوتيوبر وما كنت عارف الصراحة شو كنت بدي أكتب، فرحت عند أديب وبلشت أكتب له إنه الفيديو الصراحة جميل، وكنت بدي أزيد أشياء من عندي بس ما لقيت، فخلص بس كتبت الفيديو جميل وبس. واليوتيوبر الثاني لقيته منزل اللي هو أوش صلاح، فرحت كتبت له إنه الخدعة قوية وحلوة لأنه كان منزل فيديو حاط فيه خدعة حلوة. واليوتيوبر الثالث هو يوسف، كان منزل فيديو انه بده يوصل ل10,000 مشترك ويجاوب على اسئلة المتابعين، فكتبت له ان شاء الله توصل لانه هي قربت. وقت التقييم. قلب برتقالي لأنه عنده أكثر من 1000 مشترك وأقل من 5000 مشترك. تقييمي راح يكون 8.5 من 10. التعليق راح أكتب تعليق إيجابي لأنه يستحق هذا التعليق. إذا ما كان سارق كم ما راح أكرر هذا الشيء. على القناة الرابعة. يا زلمة كلهم معاذ معاذ معاذ، بس أنا ما راح أشاهد معاذ، راح أشاهد الفيديو الآخر. السؤال المحير أغلب الناس، إيش اللي جاء أول شيء، البيضة أم الدجاجة؟ أنا بالنسبة لي بعطيكم سبب مقنع وعلمي، مستحيل البيضة تجي قبل الدجاجة، لأنه الدجاجة هي اللي تبيض البيضة، فكيف بيضة أجت من نفسها يعني؟ أنتم اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، لا تنسوا تحطوا لايك واشتراك وتصلوا على سيدنا محمد، والسلام. أدري أنكم تعرفون كل شي هلا، ما راح أتكلم. مع خامس قناة. القلب. أصفر. التقييم. لا غيرت رأيي، ليس 8.75،
بل 9.25. التعليق راح أكتب له تعليق إيجابي. إذا ما كان سارق فيديوهات